تعالوا بقى شوفوا الاوردر اللي انا جايباه. تفتكروا ده ايه في الكومنتات؟ اكتبوا كده لغايه ما نفتحه مع بعض. تعالوا بقى نشوف انا جايبه ايه. بجد حاجه مش عارفه. تعالى يا محمد امسك معايا. تعالي لو عاوزه تيجي بس تعالوا امسكوا معايا كده. يعني خلونا تعالي قربي يا جماعه. تعالي اطلعي يا عروس. تعالي يا بجد. بصوا جايبين حاجه. بقول لكم ايه بالراحه. انا بس كده يا ترى ده ايه؟ ده ايفون. ده ايه؟ ايفون الكبير. ده كده مش ايفون. ده كده ايفون. لا احنا المفروض كنا جبنا مقص يا ولاد. مالك يا محمد؟ صح. اشيل الورقه دي. ايه؟ ايه الورقه الحمراء؟ ثواني بس احنا بنحاول بالظبط عشان مش هنوصل لكم. ايه انا شايفكم يا جماعه بجد. بصوا يعني اهي باينه. تخيلوا معايا. هو احنا هنفضل نفك. طب ما نعمل كده. استنى يا لهوي. انتي بصي عاوزه اقول ان انتي مكفناها ليه كده قوي. ايه ده الله يا جماعه. ما تعيش وانا استني. بكره هتلاقيكي الدنيا وانا مش عارفه افتحه. يعني هو انت بتدليني؟ انت بتدليني عشان افتح البتاع ده. احنا لازم نقص على فكره. بس محمد يجيب لك مقص من شعر من غير مقصود. شعر مهم. بصوا يا جماعه احنا قربنا منهم. افتكروا بقى هي ايه الهديه ديت. تعالوا بقى نشوف مع بعض. خدي يا نور. خدي يا نور. بهدلي الشقه يا نور. بهدلي الشقه. نور تعبتني بجد. قولي بقى البتاع بجد متلزقه قوي. انا تعبت. بصي يعني انا بجد تعبت. اهو انا عارفه. والله يا جماعه تخيلوا معايا ايه دي قبل ما نفك اللزق ده كمان. لا ده بقى واحد يفكه بس ولا واحد يمسكه من تحت كده وواحد يفكه بس. امسكيها. انا ماسك بالراحه بالراحه. جبت واحده كبيره. يبقى بس عشان ده بقى وقت الجد. ده وقت الجد. بصوا بقى يا جماعه. عرفتوا ده ايه ولا لسه ما عرفتوش؟ البتاع ده انا بحبه قوي يا جماعه. عارفينه طبعا اللي بيقعد يطرقع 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 يطرقع. بصوا الله لعبه الطفوله طبعا. بصوا بقى بعد شقه وتعب بقى ونفك تعالوا بقى نوريه لكم بقى ايه من ورا بقى عشان تشوفوا بقى الاسم كده وجمال الاسم. يلا بينا. استنوا يلا. بعد ما خلصنا يا جماعه ايه رايكم؟ ماما هو ده تاج. تاج. لبسوني. يلا يا رخمه. بصوا يا جماعه كل ده عشان نفك ده. يعني كل ده عشان نفك ده. بجد تعب ورهابه. بس قولوا لي بقى ايه رايكم؟ بجد حاجه واو. بجد الاسم رهيب جدا جدا جدا. جايباه من شركه نمبر 1 حقيقي. تستاهلي وانتي ثقه جدا. طبعا بهدلتي لي الشقه ملزقه كتير قوي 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 عشان تحافظي عليه. انا عارفه احلى حاجه كانت معاه طبعا اللي انا هقعد اطرقع فيه ده. انا بحب الطرقعه قوي. بس تسلمي جدا بجد شركه نمبر 1. الخيال بجد شكله حلو قوي. تسلمي يا قمرايه بجد.
ايه رأيكم بقى يا جماعة في الجمال ده والشياكة دي والأناقة دي والعسل ده؟ اسم منور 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 يا جماعة، طبعا منور. تعبت قد ايه عشان تعمليه؟ كتير والله يا ابني، ده كفاية اللي عملته ده كله. يعني بجد تعب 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 تعب، بس ايه رأيكم فيه؟ جميل جدا. بشكر شركة نمبر 1، حاجة خيال، تسلم ايدك يا قمراية يا عسلية يا قمر انت يعني. باي. بصوا بقى يا جماعة، البتاع ده اتحدى اي حد ما عاش طفولته فيه. فاكرينه؟ كنتوا بترقعوا انتوا في سنة كام؟ اللي فاكره يكتب في كومنتات. انا بحب قوي البتاع ده، انتوا بتحبوه ولا لا؟ اللي بيحبوا يكتب لي في كومنت بسرعة، بتحبوه؟ بتحبوا تجيبوا الحاجة عشان تلعبوا بيه ولا لا؟ مستنية كومنتاتكم. سلام. الله.